السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي لكل اخواتي وحبايب قلبي اللي متابعيني. اصحى يا غاوي وقول بسم الله ما شاء الله وصلى على النبي في قلبك. بالصلاة على النبي ده شحن اليوم، رايحين لمربي ربنا يبارك له فيهم ويشوف خيرهم، لسه بمبتدئ بيبدأ مشروعه، ربنا يوفقه ويكرمه ويرزقه. هسيب لكم كده عينة بسيطة في آخر الفيديو، وربنا يبارك لنا ولكم في حلالكم، وربنا يرزقني ويرزقكم ويديمها نعمة علينا وعليكم.